أهلا بيكم. النهاردة في اعرف أكتر، حضرتك تعرفي وحضرتك تعرف وأنا كمان أعرف شوية، فبنكمل بعض. النهاردة في اعرف أكتر مني أنا كمان عايز أتكلم مختصر مفيد جدا بسيط عن الكورونا. ربنا يشفي الناس اللي عندهم ويعافي الناس كلها. الكورونا ليها عدة أعراض، مش كلها متسلسلة في حتة واحدة، لكن بتيجي مختلفة من واحد لشخص أو بتختلف من شخص لآخر بحسب الجهاز المناعي اللي في الجسم. الجهاز المناعي ده خلايا معقدة جوه الجسم، وإيه هو الجهاز المناعي ده؟ بيقاوم الأمراض اللي داخلة أو الأعداء اللي بنسميها اللي داخلة الجسم من فيروسات وبكتيريا وأمراض كتيرة متعددة. فلازم يكون عندنا الجهاز المناعي في قوة واستعداد، جاهز من فيتامينات وجاهز من غذاء وجاهز من حاجات كتيرة عشان ما يكونش عرضة لأي أمراض إصابة في الجسم. بالنسبة لأعراض الكورونا عندنا الحمى اللي هي الحرارة المرتفعة، سعال متواصل، كحة متواصلة، إرهاق وتعب وفقدان بالإحساس، حاسة الشم أو التذوق، مش حاسة، مش شامة، مش طعم الحاجة واكلاها. تلاقي المناخير دايما فيه نزيف، نسيلان منها كده، عطس مستمر. في أعراض تانية ممكن تلاقي التهاب في الزور، صداع، آلام وأوجاع كتيرة، إسهال كتير، ظهور طفح جلدي كده تلاقيه على الإيدين أو على الرجلين، كده شيء مختلف. أكثرها حدة أو صعوبة أو ألم أو خطر بيكون احمرار في العين وتهيج في العين بشكل غير طبيعي، ودي مشكلة كبيرة من أعراض الكورونا. فنخلي بالنا إن إحنا ما نلمس عينينا ونلمس إيدينا ونحط إيدينا على عينينا، ودايما تطهير ودايما وقاية في الحاجات دي. في كمان ضيق في التنفس، ما تقدريش تاخدي النفس بتاعك او ما تقدرش تاخد النفس بتاعك، ألم في الصدر جامد، مش قادرة أعمل أي حركة، مش قادرة أتكلم، مش حتى الأكل اللي بحبه فاقد الشهية فيه، ارتفاع في حرارة الجسم مستمرة. ده طبعا بيبقى بخلاف في حاجة اسمها الأكسجين قالل في الدم، بينزل لنسبة 92%، مش لازم نقول أرقام، لكن بيبقى مؤشر خطر جدا. المهم إن أعراض الكورونا مشكلة كبيرة بتمر على إنسان نتيجة ضعف الجهاز المناعي، ومنتشرة من عدوى من شخص لشخص حسب قابلية الجسم، هيقبل ده ولا مش هيقبل ده. في ناس بتعدي منها مجرد شوية برد وخلاص، وفي ناس بتبقى خصوصا كبار السن بتجيلها الفيروس بشكل جامد، لكبر السن وهشاشة العظام وحاجات كتيرة وضعف الجهاز المناعي، بتخش في مواضيع كتيرة، سكر وضغط وقلب، فبيبقى أكتر عرضة الناس اللي عندهم الحاجات دي. طيب، عشان أكون أعرف حاجات بسيطة جدا، الحاجات اللي أنا هساعد فيها حد في البيت ما المسش الحاجة اللي هو بيلمسها، أعمل الكحول والتطهير دايمًا، أستخدم مناديل المبللة ديّة بالكحول دايمًا مطرح الأُكرة، مطرح أي لمس، أغيّر دايمًا المكان اللي بينام فيه المريض في البيت، الفرش والحاجات دي، وباكون لابسة gloves وكمامة، أكون على بُعد عنه بفترة كده متر أو مترين، أحاول أغيّر الملايات، أغيّر الحاجات دي دائمًا باستمرار. ما اقعدش على التكييف بس، لأ، أفتح طاقة من الشباك عشان دوران الهوا ويبقى فيه دايمًا نوع من تجديد الهوا مش التكييف. بالنسبة أنا باختصر بالنسبة لمريض الكورونا أو غير مريض الكورونا، إحنا عايزين نقوي جهاز المناعة بتاعنا عشان خاطر يبقى جاهز للكورونا أو جاهز لأي أعراض تانية. لكن أنا عايز أقول لكم عن حاجة مهمة جدًا عشان خاطر أقوي بيها المريض وأقوي بيها نفسي. الزنك ده مهم جدًا في مساعدة الإنسان على التعافي من الكورونا. الزنك ده مضاد للأكسدة ومضاد للالتهابات، وممتاز جدًا بشكل لا تتخيلوه الزنك. وموجود فين الزنك ده؟ موجود في الحليب، في البيض، في منتجات الألبان. وطبعًا في ناس ما بتاخدش سمك، ما بتاخدش حاجات زي كده، ممكن برضه تاخد أوميجا 3، موجود في المكسرات
أنا باقول حاجات طبيعية. موجود فيتامين سي برضه موجود، ما تلاقوه برضه موجود في الخضروات الورقية زي البروكلي والطماطم والخضار. الحاجات دي مفيدة جدًا، البيض ده سهل جدًا، كل ده موجود عندك، والزنك مفيد جدًا باعيده تاني، ومعاه فيتامين سي. لكن برضه في حاجات أنا ما قُلتش عليها واتكلمت عليها قبل كده، المَيّة دي بالذات مفيدة جدًا، يعني بالذات للسليم وللمريض. المَيّة دي بتعمل على ترطيب الجسم من الداخل، المَيّة دي بتوصّل الغذا بتاعك للدم وللجسم كله. المَيّة دي مفيدة جدًا وبتنظّم درجة الحرارة، فمش أقل من 8 إلى 10 أكواب في اليوم من المَيّة آخُدها. ويا سلام لو تحُط عليها عصير ليمون هتبقى كويسة جدًا، وتشربوا برضه عصير ليمون من غير سُكّر لو هتشربوا ليمون بس كده، لإنه مفيد جدًا. المَيّة ضروري للحياة، وبتنقل الغذاء والمركبات في الجسم، وبتوصّل الجسم كلّه ببعضه. فخلّي بالكم إن المَيّة مفيدة جدًا، السوايل مفيدة جدًا. ممكن حضرتِك تعملي شاي وتحُطّي عليه كركم، مفيد جدًا. الشاي مع الكركم هيبقى مفيد جدًا للسليم وللمريض اللي عايز يتعافى أو يقوي جهاز المناعة عنده. المقصود من الكورونا مش حُقَن وحاجات زي كده إلا في الحالات القصوى، لكن لمّا يكون مريض في البدايات بتاعته أبتدي أعمل له عملية تعافي وتقوية جهاز المناعة عنده. يعني اختاروا كده الحاجات اللي أنا باقول عليها، ففيها يعني فايدة للجسم. الجنزبيل مع الليمون ممتاز جدًا. التوم ممتاز جدًا، لأن التوم antibiotic رائع بكل المقاييس، بكل المقاييس. يعني لو هتحطوه مع اللبن، لو هتحطوه مع العسل، لو هتاكلوه كده، التوم ممتاز جدًا لأنه antibiotic يغني عن أي antibiotic. رهيب بشكل غير طبيعي. الجنزبيل الطبيعي مش المشروب، الجنزبيل اللي بتجيبوه وبتقشروه وتعملوه بيتحط كمان بيبقى في منتهى الروعة لما بيتاكل. معلش لأنه بتلاقي فيه حرقان الجنزبيل كده، فيه لسعة، لكن بتعمل على قتل فيروسات كتير وله فوايد عدة. الجنزبيل لما حضرتك تكون عندك كورونا او ما فيش كورونا او اشتباه في الزور او حلق عند حضرتك، اتغرغري بالمية والملح غرغرة دائما باستمرار لتطهير الزور من الداخل، غرغرة بشكل كويس مش اقل من 3 4 دقايق. عشان تغرغري بمية وملح لازم تعملي كده. عايزين نقوي جهاز المناعة عشان نكون جاهزين لأي أمراض موجودة. خلي بالكم أنا قلت الزنك وقلت فيتامين سي وموجود في الخضار. يا ريت التوم والبصل ده لما تعملوه مع بعض وتقطعوه كده وشوية فلفل كده وتحطوه، حطوا عليه ليمونة هتبقى حلوة برضو. أي حاجات تقوي، أي حاجات قلبك حاببها خديها في الفترة ديت، لأن الفترة دي بتبقى صعبة، الجسم عايز منها تقوية الجهاز المناعي، لأنه شبكة معقدة من الخلايا والأنسجة بتساعد في الجسم على الدفاع عن أي عدو، أي بكتيريا داخلة عند حضرتك أو حضرتك بتعرقلها بتموتها، لأن الجهاز المناعي بتاعك قوي ضد البكتيريا، ضد الفيروسات، ضد الفطريات، ضد السموم. يبقى تقوية جهاز المناعي أهم شيء. يا إخواني العملية بسيطة خالص، مش عملية كورونا وأدوية وحقن. في ناس خدت الحقن هنا في أمريكا وبرضه ما جابتش معاها نتيجة. النظافة الشخصية، تقوية الجهاز المناعي من أهم الأشياء اللي ممكن تعدوا بيها مرحلة من مراحل البكتيريا والفيروسات. تاخدوا المسكنات ماشي، لكن أتغرغر بالمية والملح عشان أطهر الزور بتاعي. أخد الفيتامينات، البطاطا قلنا عليها، اللحوم الكويسة الحمر البسيطة، الأسماك، البيض مفيد جدا. اللي مش عايز ياكل لحمة ولا سمك عنده العدس، عنده الشوفان أنا اتكلمت فيه، حاجات مفيدة جدا. اللبن، البيض، الحاجات دي كلها كويسة جدا. المكسرات أخدها. كل المية والليمون، مع المية والليمون اخد مية 8 ل 10 اكواب مية وليمون مع بعض. انتظموا في الحكاية دي فترة، مش مرة انا خدته ما جاتش نتيجة، لا بتجيب نتيجة. الزنك ده قلنا بيساعد على التعافي بشكل جامد جدا، بيساعد على التعافي. مش هو ده العلاج بتاع الكورونا، انا ما قلتش علاج، انا بقول تقوية الجهاز المناعي عشان ابقى ضد كورونا وضد غيرها. انا بقول فيتامينات عشان اكون جاهز لاي مرض، اكون جاهز لاي حاجة. فانا ضفت لكم النهاردة الزنك، لان الزنك ده ممتاز جدا لانه بيمنع الالتهابات.
أقل ما فيها بيمنع التهابات الجسم، موجود في الحليب، موجود في البيض، موجود في منتجات الألبان. يعني أحاول أشوف نفسي إزاي أقوي صحتي ضد مرض داخل على الجسم، يكون أنا جاهز لأي بكتيريا، لأي فيروس داخل الجسم. النضافة الشخصية، أما أغسل القلافز قبل ما بعد ما أطهّر والّا أعمل أي علاج أصاعد أي شخص، أغسل القلافز بإيدي وقبل ما أقلعه، وبعد كده أغسل إيدي. الطهارة في كل شيء والنضافة في كل شيء، وأنا مش عارف أقول لكم غير إن إحنا نخلّي بالنا من بعضنا في البُعد. أتمنى لكم كل خير وسعادة ونجاح. أترككم في رعاية الله.